بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. أيها الإخوة الكرام، لا زلنا مع اسم النصير، والمسلمون اليوم في أشد الحاجة إلى أن ينتصروا على أعدائهم وما أكثرهم. ولكن كما بينت في لقاء سابق أن الله سبحانه وتعالى يقول: إن تنصروا الله ينصركم. النصر بيد الله، وما النصر إلا من عند الله. النصر الذي نتمناه له ثمن، إن دفعنا ثمنه وصلنا إليه. لذلك الله عز وجل يبين أن المؤمن الذي يحمله إيمانه على طاعة الله يحقق أحد شرطي النصر. وللنصر شرطان، كل منهما شرط لازم غير كاف. فلا بد من الإيمان الذي يحمل على طاعة الله، ولا بد من الإعداد، لقوله تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. ويمكن أن ينسحب هذا على كل شؤون حياتنا. التفوق في العمل يحتاج إلى الأخذ بالأسباب، ويحتاج إلى التوكل على الله، وكلاهما شرط لازم غير كاف. لذلك المسلمون في معظمهم لا يأخذون بالأسباب، بل يتوكلون توكلاً لا يرضي الله، سماه العلماء التواكل. وإذا أخذ بعض الناس بالأسباب ألهها ونسي الله واعتمد عليها. فكأن الطريق الأمثل أن تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، ثم تتوكل على الله وكأنها ليست بشيء. ومن السهل أن تأخذ الموقف الحاد، أن تأخذ بها وتنسى الله، أو أن تتواكل على الله ولا تأخذ بالأسباب. هذا درس بليغ، بل إن بعض المعاصرين يصفون كل إنجاز معركة، لكن المعركة مع العمل، المعركة مع الإنتاج، المعركة مع التنمية. فكلمة معركة تأخذ معنى واسعاً جداً. إن أردت أن تنتصر في أي معركة حقيقة أو مجازاً، لا بد من أن تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، وأن تتوكل على الله وكأنها ليست بشيء. هذا حق وهذا قانون. إن الله يلوم على العجز، أن نستسلم، أن نيأس، أن نحس بالإحباط، أن نقول انتهينا. هذا نلام عليه. هذا يأس، واليأس كفر. هذا تشاؤم، والتشاؤم ليس من صفات المؤمن. لذلك لا بد من أن تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، وبعدها تتوكل على الله وكأنها ليست بشيء، بأوسع معاني المعارك: معارك قتالية، معارك التنمية، معارك البناء، معارك الصحة. سمي أي قضية أو مشكلة في حياة المسلمين معركة، والانتصار بهذه المعركة يحتاج إلى شرطين، كل منهما شرط لازم غير كاف: أن تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، وأن تتوكل على الله وكأنها ليست بشيء. وكأن الطريق الأمثل طريق ضيق، عن يمينه واد سحيق وعن يساره واد سحيق. إنك إن أخذت بالأسباب ونسيت الله واعتمدت عليها وألهتها، وقعت في وادي الشرك. وهناك تأديب من الله على من اعتد بغير الله.
ما من مخلوق يعتصم بمخلوق دوني أعرف ذلك من نيته إلا جعلت الأرض هويا تحت قدميه وقطعت أسباب السماء بين يديه. وما من مخلوق يعتصم بي من دون خلقي فتكيده أهل السماوات والأرض إلا جعلت له من بين ذلك مخرجا. إذن المنهج الأمثل في كل معاركنا، بدءاً من معركتنا مع أنفسنا وانتهاءً بمعركتنا مع قوى الشر في الأرض، تحتاج إلى شرطين كل منهما شرط لازم غير كاف: أن تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، وأن تتوكل على الله وكأنها ليست بشيء. إن الله يلوم على العجز، الاستسلام، اليأس، الإحباط، انتهينا، هذا نلام عليه أشد اللوم. ولكن عليكم بالكيس، خذ الأسباب، فإذا غلبك أمر إن أخذتها وبذلت الجهد في الأخذ بها واستقصيتها ثم لم تنجح، عندئذ نسمي هذا قضاء وقدرا، عندئذ نقول حسبي الله ونعم الوكيل. لا يجوز أن نقول حسبي الله ونعم الوكيل إلا بعد أن نستنفذ الأخذ بالأسباب. يعني طالب يقدم امتحان ولا يحضر لهذا الامتحان ثم لا ينجح ويقول هكذا أراد الله، هذه مشيئة الله، هذا كلام باطل. أما حينما يدرس بأقصى ما يستطيع ثم يحال بينه وبين أداء الامتحان، يقول عندئذ حسبي الله ونعم الوكيل. أنا أضع يدي على أخطر قضية في حياة المسلمين: التواكل. فلذلك النصر ثمنه هذا: الأخذ بالأسباب والتوكل على رب الأرباب. لكن أيها الإخوة، يحضرني في هذا الموضوع حديث شريف: قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. هذا الحديث يحتاج إلى شرح. يعني الله عز وجل جعل قلب الإنسان بيد الله، يملأه أمناً أو يملأه خوفاً، يملأه سعادة أو يملأه ضيقاً وانقباضاً. ما الناظم لهذا؟ أراد الله أن يعاوننا. إن اتخذت قراراً صحيحاً سليماً في التوبة إلى الله والصلح معه وطاعته، يملأ الله قلبك رضاً وسعادة وتفاؤلاً وسروراً، وكأن الله بارك لك هذا القرار وأعانك عليه. والدليل: وحبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. أي قرار صائب في معه انشراح، أفمن شرح الله صدره للإيمان. وأي قرار خاطئ في معه كآبة، معه ضيق. لذلك ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. معاونة من الله عز وجل. القرار الحكيم في معه سرور، معه انشراح، معه راحة نفسية، معه طمأنينة، معه إقبال، معه تألق. والقرار الخاطئ معه انقباض، معه تشاؤم، معه كآبة. ويكاد يكون مرض العصر الكآبة من إعراض الناس عن الله عز وجل. بل إن كل ما يعانيه البشر من ضياع وتفلت وتشاؤم وإحباط هي أعراض لمرض واحد، هو الإعراض عن الله. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. الآن ما علاقة هذا الحديث بالنصر؟ هذا الذي تراه قوياً، هذا الذي تراه طاغية، قلبه بيد الله. كشاهد على هذه الفكرة، الإمام الحسن البصري من كبار التابعين، وقد أدى أمانة العلم وبيّن
ما ينبغي أن يبينه. كان في عهد الحجاج، وكان الحجاج كما تعلمون بلغه ما قاله فيه، فقال لجلسائه: يا جبناء، والله لأروينكم من دمه، وأمر بقتله. القضية سهلة جدا، وجاء بالسياف ومد النطع وأمر بإحضاره ليقطع رأسه أمام من حوله. جيء بالحسن البصري ودخل على الحجاج ورأى السياف وقد مد النطع وانتهى كل شيء، فحرك شفتيه ولم يفهم أحد ماذا قال، فإذا بالحجاج يقول له: أهلاً بأبي سعيد، أنت سيد العلماء. وما زال يدنيه ويقربه حتى أجلسه على سريره واستفتاه في موضوع، وقد تروي الرواية أنه عطره وأكرمه وشيعه إلى باب قصره. من الذي صعق؟ السياف. من الذي صعق؟ الحاجب. تبعه الحاجب قال: يا أبا سعيد، لقد جيء بك لغير ما فعل بك، فماذا قلت لربك؟ فقال: قلت له: يا ملاذي عند كربتي، يا مؤنسي في وحشتي، اجعل نقمته علي بردا وسلاما كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. هذا الذي تخافه قلبه بيد الله، هذا القوي الذي يتمنى إفناءك قلبه بيد الله. قد يملأه الله هيبة منك، قد يملأه. إذن الله نصير، إن قلوب الذين حولك بيد الله عز وجل. طيب، ألم يقل أحد الأنبياء: فكيدوني جميعاً تحدياً ثم لا تنظرون، إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. هذه الآية وحدها تكفي: ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. لذلك قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. أولاً، يملأ الله قلبك انشراحاً وسعادة وطمأنينة حينما تتخذ قراراً صائباً، ويملأ الله القلب خوفاً وقلقاً وفرقاً وضيقاً وتشاؤماً وكآبة حينما تتخذ قراراً مخطئاً. إذن الله أعاننا بهذا. الآن قلب الذي تخافه بيد الله يملأه هيبة لك، من هاب الله هابه كل شيء. يملأه رغبة في معاونتك، فإذا كان الله معك خدمك أعداؤك، وإذا كان الله عليك تطاول عليك أقرباؤك. يا رب، ماذا فقد من وجدك وماذا وجد من فقدك. إذن أول نقطة أن قلوب الذين تخافهم بيد الله، إذن هو النصير. النقطة الثانية: وهو معكم. الشركاء يمكن ألا يكونوا معك في وقت حرج، وهو معكم في السماء وأنت في الطائرة، وفي الأرض، وفي البحر، وفي بيتك، وفي الفلات، وفي مكان ما في اتصالات. يعني الإنسان معه هاتف جوال بيكون بأمس الحاجة له، ما في تغطية. أما أنت مع الله دائماً، وهو معكم بعلمه. الآن وهو معكم أينما كنتم. قال العلماء: معكم بعلمه. فإذا كنت مؤمناً إن الله مع المؤمنين، الآن معكم بتوفيقه وحفظه وتأييده ونصره. لذلك فرق العلماء بين المعية العامة والمعية الخاصة. المعية العامة هو معكم بعلمه، المعية الخاصة هو معكم مؤيداً
وموفقاً وحافظاً وناصراً، هو النصير. لذلك الله عز وجل دقق، موجود، إنك إن دعوته فهو موجود. والإنسان لا يمكن أن يدعو جهة لا يؤمن بوجودها، يكون أحمق. لمجرد أن تدعوه تقول يا رب، إذن هو موجود. الشيء الثاني هو يسمعك إذا تكلمت، ويراك إذا تحركت، ويعلم ما في قلبك إن أضمرت. يسمع ويرى ويعلم، ولا يحتاج إلى وصل، ولا إلى سند، ولا إلى براءة ذمة. الله يعلم، يرى ويسمع ويعلم، التعامل معه سهل جدا. لذلك قال بعضهم الحمد لله على وجود الله. يرى إن تحركت، ويسمعك إن تكلمت، ويعلم ما في نفسك إن سكت. إذن موجود ويعلم. الشيء الثاني وهو على كل شيء قدير. قدير، بيده كل شيء. كن فيكون، زل فيزول. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم وقفوا على صعيد واحد وسألني كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك في ملكي إلا كما ينقص المخيط إذا غمس في مياه البحر. ذلك لأن عطائي كلام وأخذي كلام. كن فيكون، زل فيزول. الآن دققوا، فمن وجد خيراً فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ما من عثرة ولا اختلاج عرق ولا خدش عود إلا بما قدمت أيديكم وما يعفو الله أكثر. إذن وهو معكم بعلمه، وإن كنتم مؤمنين معكم بتوفيقه وحفظه وتأييده ونصره. موجود، ويسمع إذا نطقتم، ويرى إن تحركتم، ويعلم ما في القلب إن أضمرتم. الآن وهو على كل شيء قدير. والله أيها الإخوة، هناك حالات لأن بعض الأطباء ربطوها بالخرافات أهملوها. الآن هناك بحوث حديثة جدا عن الشفاء الذاتي. يكون مرض عضال أجمع الأطباء على أنه لا شفاء له، يشفى ذاتياً. الإنسان حينما يصدق أن الله بيده كل شيء وأن الله على كل شيء قدير، أحياناً يستجيب له استجابة لا تصدق. والله لي صديق أصيب بورم خبيث في رئتيه، وجميع الأطباء أخذت عينات إلى كل المخابر، الورم من الدرجة الخامسة وما في أمل إطلاقاً. ثم في النهاية شفاه الله عز وجل، والقصة من 22 سنة، والآن حي يرزق لا يشكو من شيء. الخزعات أخذت إلى بريطانيا، أدق الفحوص أجريت له، أمهر الأطباء عالجوه وقالوا ما في أمل، في شفاء ذاتي. فلذلك النصير قد ينصرك على المرض، وقد ينصرك على العدو، وقد ينصرك على كل معركة تخوضها. بأوسع معاني المعارك هو النصير. نعم المولى ونعم النصير. أيها الإخوة، أنت حينما تدعو الله عز وجل وتقول له يا ناصر انصرني، يا نصير انصرني يا رب، هو موجود ويسمع ويقدر ويحب أن يرحمك. ولن تدعو جهة إلا إذا أيقنت بوجودها وعلمها وقدرتها ورحمتها. لذلك قال تعالى: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم
فسوف يكون لزاما. وأنت حينما تقول الله أكبر، أكبر من كل قوي، أكبر من كل جبار. وقال أصحاب موسى إنا لمدركون. فرعون بحقده، بجبروته، بأسلحته، بجيشه، يتبع شرذمة من بني إسرائيل مع سيدنا موسى. وصلوا إلى البحر، ما بقى في أمل، انتهى الأمل، الأمل صفر. وقال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. سيدنا يونس وهو في بطن الحوت، الأمل صفر. بطن الحوت الإنسان يمكنه أن يقف في فم الحوت، أن يقف على قدميه. الحوت وزنه 150 طن، يمكن أن تقف في فمه. وجبته الغذائية 4 طن، كل إنسان 280 كيلو، 4 طن لقمة واحدة. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم. أروع ما في الآية أن الله قلب القصة إلى قانون، قال وكذلك ننجي المؤمنين. في كل عصر، في كل مصر، في كل زمان، في كل مكان، في الجو، في الأرض. يعني طائرة تحطمت فوق جبال الألب وانشقت، وقع بعض ركابها، نزل على غابة أرز في جبل الألب مغطاة ب5 أمتار ثلج. فكان هذا الثلج وهذه الأغصان كمصات للصدمة، نزل واقفاً من 40,000 قدم. يعني إذا كان الله معك فمن عليك، وإذا كان عليك فمن معك. إذن تقول الله أكبر، أقوى من كل قوي. يعني الله عز وجل قوي، فإذا كنت مع القوي حفظك القوي. نعم المولى ونعم النصير. أيها الإخوة، شيء آخر، المعركة تحتاج إلى معلومات. أنت إذا كنت مع الله هو يعلم ماذا يخطط لك أعداؤك، لذلك يلهمك خطة تحبط خططهم. يعني أنت أقوى إنسان إذا كنت مع الله، أقوى إنسان. إذا أردت أن تكون قوياً فادعوا الله عز وجل، فالدعاء سلاح المؤمن. لكن الدعاء يحتاج إلى عمل. الذي يدعو الله ولا يعمل هو يستهزئ بالدعاء. قال له ماذا تفعل يا أخ العرب مع هذا الجمل الأجرب؟ قال له أدعو الله أن يشفيه. قال له هلا جعلت مع الدعاء قطرانا؟ لذلك العدو قد يكون قوي، الله أقوى، الله أكبر. الآن قد يكون العدو يخطط، دقق في الآية، ومكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. لتزول منه الجبال. إله عظيم يصف مكر الكافرين بأن مكرهم تزول منه الجبال. يقول لك بعد قليل وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. خالق الكون، كلام رب العالمين، وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. كل إعداد، كل آلات، كل أسلحة، كل إعلام، كل أموال، كل أقمار صناعية، كل حاملات طائراتهم، وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. والآن ترون، يقول أحد أكبر الموظفين في البنتاغون لا تجرؤ دولة في الأرض أن تحاربنا. ماذا نفعل بهذه الأسلحة؟ ولكن هذا الذي أراد أن يموت ماذا نفعل به؟ ما له حل. أقض مضاجع أهل الأرض، هذا الذي أراد أن يهز أركانهم ويقدم حياته رخيصة لهذا الهدف. أيها الإخوة، لو أن إنسان انتصر بإنسان قال إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم،
ولو سمعوا ما استجابوا لكم. الإنسان من شأنه أنه ليس معك دائما. يقول لك بعض الأقوياء هذا هاتفي، تكون في أمس الحاجة إليه، الهاتف مشغول أو خارج التغطية، تعطل. إن اعتمدت على مخلوق قد لا يسمعك، وإذا سمعك قد لا يستجيب لك، يعتذر، أحيانا يتجاهلك. لذلك كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعك، وإذا أعطاك من يمنعه، ثم من يعطي إذا ما منعك. هذه ملة طه خذ بها، كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعك، وإذا أعطاك من يمنعه، ثم من يعطي إذا ما منعك. أطع أمرنا نرفع لأجلك حجبنا، فإنا منحنا بالرضا من أحبنا، ولذ بحمانا واحتمي بجنابنا، لنحميك مما فيه أشرار خلقنا. وعن ذكرنا لا يشغلنك شاغل، وأخلص لنا تلقى المسرة والهنا. نعم المولى ونعم النصير، كن مع الله ولا تبالي. والله عز وجل يحب أن ينصرنا، لكن يطالبنا أن ندفع ثمن النصر. ملخص هذا اللقاء الطيب: الطاعة مع الصبر سبيل إلى النصر، أما المعصية مع الصبر ليس بعدها إلا القبر. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.